إذا كنت من عشاق المغامرات المثيرة التي تنبض بالمشاعر وتحمل في طياتها أسرار وتجعلك متشوقا للحظة النهاية، اجلس وخذ نفسا عميقا ودع خيالك ينطلق عبر الزمان والمكان. استعد واشترك الآن ودعنا نروي لك الحكاية. في حي شعبي صغير على أطراف المدينة، كانت الصداقة هي العنوان العريض لحياة خالد وعمر. نشأ الصديقان معا منذ الطفولة، يتقاسمان كل شيء، الحلوى والألعاب وحتى الأحلام. كان خالد طيب القلب مخلصا لكل من حوله، بينما عمر كان ذكيا وطموحا، ولكنه كان يحمل بداخله شيئا من الغموض. كبر الاثنان وأصبحا لا يفترقان حتى في العمل. أسسا معا مشروعا صغيرا لبيع الهواتف، وبدأ المشروع يزدهر. كان الجميع يحسدهم على شراكتهم التي بدت أقوى من الفولاذ. مع ازدهار المشروع بدأت تظهر الفجوات. لاحظ خالد أن عمر أصبح يهتم بالمال أكثر من اللازم، وكثيرا ما يخفي عنه تفاصيل الصفقات. حاول خالد مواجهة صديقه، لكن عمر كان دائما يجد التبريرات: لا تشغل بالك، كل شيء تحت السيطرة. وفي يوم من الأيام، بينما كان خالد يراجع دفاتر الحسابات، اكتشف فجوة مالية ضخمة لا يمكن تفسيرها. حاول أن يكتم شكوكه لكنه لم يستطع. بدأ يراقب عمر من بعيد ليكتشف أن صديقه الحميم كان يخطط لفتح مشروع جديد باسمه باستخدام أرباح المشروع المشترك ما بينهم. اجتمع خالد بعمر في المكتب وقلبه يشتعل من الغضب. قال له بصوت عالي: عمر، ماذا تفعل؟ كيف تخطط لخيانتي؟ ابتسم عمر ببرود وقال: لا تأخذ الأمر بشكل شخصي خالد، إنها مجرد أعمال. أنا أحتاج إلى الانطلاق وحدي، وأنت حسنا يمكنك أن تكمل هنا. شعر خالد وكأن سكينا غرزت في قلبي. كانت هذه هي اللحظة التي أدرك فيها أن الصداقة قد انتهت، وأن الرجل الذي اعتبره أخا كان يغدر به بلا رحمة. قرر خالد ألا يستسلم. ذهب إلى المحامي ورفع قضية على عمر مطالبا بحقوقه في الشراكة. خلال التحقيقات تم الكشف على كل تلاعبات عمر المالية، مما أدى إلى تجميد أصوله ومنعه من السفر. أما عمر فقد وقع في دوامة من الديون، حيث فشل مشروعه الجديد ولم يجد من يقف بجانبه. أصدقاء الجدد الذين وثق بهم اختفوا عندما ما لم يعد لديه ما يقدمه لهم. بعد معركة قانونية طويلة، نجح خالد في استعادة شركته وأمواله، لكنه لم يعد نفس الشخص. أصبح أكثر حذرا في اختيار من يثق بهم، وأدرك أن الغدر قد يأتي من أقرب الناس. أما عمر فقد عاش وحيدا يدفع ثمن خيانته في كل يوم. بينما كان خالد يزدهر في عمله، كان عمر ينظر من بعيد يتمنى لو يعود به الزمن ليتخذ قرارا مختلفا. في النهاية فهم خالد درسا قاسيا: أن الثقة كنز ثمين، ولا ينبغي أن تمنح إلا لمن يستحقها. والغدر مهما بدأ نافعا في البداية لا يأتي إلا بالدمار. أما عمر فقد أصبح عبرة لكل من يفكر في خيانة من وثق به. وكده خلصت حكايتنا النهاردة. إذا استمتعت برحلتك معانا، لا تنسى الضغط على إعجاب وتترك لنا تعليق برأيك واقتراحك، ونعدكم إن شاء الله أن القادم سيكون أكثر تشويقا. لذلك اشترك الآن وفعل زر الجرس، وتذكر دائما أن الخيال ليس له حدود. وإلى اللقاء في قصة جديدة.